السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وكما وضحنا لكم سابقا منذ أشهر سابقة بأنني متتبع معكم كل ما هو مستجد فيما يتعلق بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، وهناك برامج قمت بتنزيلها منذ بداية إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بالفائزين، وكذلك وضحنا نقاط مهمة عن التحليل والشرح المفصل عن النشرات التي صدرت سابقا في الأشهر السابقة، ووعدتكم بأنه سوف أقوم بتنزيل البرنامج المهم والذي يتعلق بالنشرة الأخيرة، وهو الذي قمت بالطبع بتنزيله لكم اليوم، لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، ولتعرفوا أنه النشرة الأخيرة التي تتعلق بفائزو ديفي 24 قد صدرت في وقت قريب، ولهذا قمت بتنزيل هذا البرنامج خدمة لكم، لأنني أعلم جيدا بأنه هناك إخوة وأخوات هم يطرحون التساؤل المهم: هل هناك من أمل مستقبلا؟ هل سوف نتحصل على المواعيد والمقابلات إلى غير ذلك؟ إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتحليل المفصل عن النشرة الأخيرة التي صدرت من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي، والتي تتعلق بفائزو الديفي 24، ونؤكد على الذين ينتظرون ويترقبون مستقبل أرقامهم تصعد في النشرة الحالية والأخيرة، والتي نحسبها هي الأخيرة بالطبع. هذه النشرة فيها تغير وتصاعد أرقام التي صدرت من جديد مقارنة بالنشرات السابقة، وبالطبع هناك مفاجآت مهمة اتضحت لنا، والتي تعنى بنشرة كورانت، والتي صدرت لبعض البلدان الذين ينتسبون لقارات بأسمائها، وسوف يتضح لكم هذا بعد قليل، لأنه كثر التساؤل: هل لا زال أمل في التحصل على المواعيد والمقابلات؟ وهل أرقامنا ستصدر في هذه النشرة الأخيرة؟ نؤكد هنا بأنه النشرة الحالية الجديدة والآخرة تعتبر هي الفاصلة والحاسمة للأرقام المعنية بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة، ونتمنى لكم هذا، أي نتمنى لكم التوصل برسالة الموعد والمقابلة في حالة أنه الوقت في صالح المعنيين بأرقامهم في النشرة الحالية الأخيرة أو النشرات السابقة، لأنه الوقت المتبقي لاستقبال المواعيد والمقابلات هو قليل مقارنة بالأشهر السابقة، وبدأ ينفذ شيئا فشيئا. وسبق أنه وضحنا بأنه انتهاء إجراءات ديفي 24 ستنتهي مزامنة مع انتهاء السنة المالية في شهر 9 المقبل، أي سبتمبر. إذن المدة أو الوقت المتبقي الذي فيه الأمل هو الأسابيع المقبلة، وهذه الأسابيع نستبشر فيها خيرا بإذن الله لأجل تربية متطلبات الفائزين الذين صدرت أرقامهم منذ مدة بالنشرات السابقة. وكذلك نتمنى للفائزين الجدد الذين صدرت أرقامهم في النشرة الشهرية الأخيرة أن يتمموا كذلك إجراءاتهم في أحسن الظروف والأحوال للتحصل على الموعد والمقابلة بالطبع في الأسابيع المقبلة. المهم نبدأ بوضعكم في الصورة لسرد النشرة الحالية الجديدة والأخيرة، التي كما ذكرنا فيها مفاجآت مفرحة للفائزين الذين لديهم ترقب للحصول على الموعد والمقابلة. وبالطبع هنا نؤكد على الأرقام التي تخصهم في النشرة الأخيرة، وسوف نوضح إن شاء الله أرقام جديدة صدرت للفائزين المعنيين
بالأمر والذين ينتسبون للبلدان التي تعنى بكل قارة باسمها. نبدأ أولا بقارة إفريقيا. بالنسبة لهذه القارة، الرقم السابق الذي صدر لها وهو 75 ألف، أي لفائزها. أما بالنسبة للنشرة الجديدة التي صدرت لقارة إفريقيا، أي لفائزو إفريقيا، فهي نشرة مهمة تخدم كل من ينتسب لقارة إفريقيا باستثناء المغرب والجزائر ومصر. وهذه النشرة نسميها بنشرة كورانت. وهذه النشرة عندما تصدر في قارة، بالطبع هذه البلدان التي تنتسب لهذه القارة فائزوها ممكن أنهم سوف تلبى يعني لهم المطالب، سواء أرقام كبيرة صغيرة متوسطة، الكل معني بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وهذا دائما بين قوسين نحسبه في المدة المتبقية من استقبال المواعيد والمقابلات إلى أن نصل إلى نهاية إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات في شهر 9 المقبل. ونؤكد كل من ينتسب إلى قارة إفريقيا باستثناء المغرب والجزائر ومصر فممكن أن تتوصلوا بالموعد والمقابلة بدون النظر إلى رقمكم، أي رقم الفائز، سواء رقمك صغير أو كبير أو متوسط، فأنتم معنيون بالتوصل بالموعد والمقابلة. وكما ذكرنا المغرب والجزائر ومصر رغم أنهم ينتسبون إلى قارة إفريقيا فلازم أن ينظر فائزو هذه البلدان الثلاثة مصر والمغرب والجزائر إلى أرقامهم المجدولة في النشرة الشهرية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وسوف نوضح لكم الرقم الذي صدر للمغرب والرقم الذي صدر لمصر والرقم الذي صدر لفائزو الجزائر. إذن بالنسبة للرقم الذي صدر للمغرب، أي الرقم الجديد، هو نفسه، أي أن المغرب سابقا في النشرة السابقة صدر لفائز المغرب 70 ألف. أما بالنسبة للنشرة الحالية أو النشرة الأخيرة فالرقم هو نفسه، ظل ثابتا ولم يتغير. ننتقل إلى مصر. الرقم الذي صدر سابقا في النشرة السابقة لفائز مصر قد تصاعد. سابقا الرقم الذي صدر وهو 50 ألف، أما بالنسبة للنشرة الجديدة فالرقم قد تصاعد إلى 57 ألف. ننتقل إلى الجزائر. الجزائر الرقم الذي صدر هو مفاجأة لفائز الجزائر. النشرة السابقة التي صدرت لفائز الجزائر 74,900. هنا سوف تلاحظون بأن النشرة الجديدة والأخيرة قد تصاعد الرقم إلى 108,500. إذن الجزائر الرقم الذي صدر في النشرة الأخيرة قد يخدم كل من هو رقمه كبير ينتسب إلى الجزائر، وبالطبع الرقم قد تصاعد بوتيرة سريعة. إذن يتضح لنا بأنه المغرب رقمه ظل ثابتا لم يتغير، والرقم الذي صدر لمصر بالطبع تغير، تصاعد وتغير. أما بالنسبة للجزائر كذلك تصاعد بوتيرة جيدة كما ذكرنا. إذن هنا يتضح بأنه كل من رقمه يقل عن هذه الأرقام التي ذكرنا لكم والتي تتعلق بمصر والجزائر والمغرب فهو معني بالتوصل بالموعد والمقابلة، سواء رقمه هو هذا الرقم الصادر في النشرة الأخيرة أو أقل منه. وفي حالة أنه أرقامكم أنتم كفائزون تنتسبون للمغرب والجزائر ومصر وأرقامكم فوق هذا الرقم الصادر في النشرة الأخيرة الحالية، نؤكد هنا فإنه انتهى الأمر وليس هناك من أمل. وندعو مع الذين أرقامهم صدرت أن يتوصلوا إن شاء الله بالموعد والمقابلة في أقرب وقت ممكن لكي لا يفوت عنهم إتمام الإجراءات للحصول على الفيزا، لأنه لم يتبقى إلا وقت قصير، أسابيع قليلة، وسوف تنتهي إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق
بفائز ديفي 24. ونؤكد شهر 9 المقبل هو الذي سوف تسدل في الستار عن إتمام إجراءات استقبال الموعد والمقابلات التي تتعلق بفائز ديفي 24. ننتقل إلى الإخوة الذين ينتسبون لقارة آسيا. الرقم الذي صدر لهم سابقا في النشرة السابقة وهو 15,000. أما بالنسبة للرقم الحالي في النشرة الأخيرة فهو 27,500 باستثناء إيران ونيبال. بالنسبة لإيران سابقا رقمها الذي صدر في النشرة السابقة وهو 14,500. أما بالنسبة للنشرة الجديدة رقمها وهو 22,000. بالنسبة لنيبال الرقم الصادر سابقا وهو 12,000. أما بالنسبة للرقم الجديد الحالي في النشرة الأخيرة وهو 13,000. إذن نؤكد بأنه الأرقام التي تتعلق بقارة آسيا والتي تعنى بفائز ديفي 24 قد تصاعدت. ممكن أنها تلبي المطالب للمنتظرين دورهم لاستقبال الموعد والمقابلات في الأسابيع المقبلة للحصول على الموعد والمقابلة. ونؤكد كل من رقمه أقل من هذه الأرقام أو رقمه هو نفسه فهؤلاء معنيون إن شاء الله بالتوصل بالموعد والمقابلة على حسب ظروف الوقت المتبقي الذي بدأ يداهمنا. أما الذين أرقامهم أكبر من الأرقام الجديدة في النشرة الأخيرة فهنا نؤكد بأنه انتهى الأمر وليس هناك من أمل. وهذا بالطبع هو واضح وهذا يشتغل عليه من طرف قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بقانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. ولا يمكن دائما تجاوز الوقت الذي سبق أنه وضحناه كبداية لاستقبال الموعد والمقابلات، وهناك إتمام إجراءات استقبال الموعد والمقابلات. كذلك هناك مدة تنتهي فيها الإجراءات التي تتعلق بفائز الديفي 24 ولازم على الفائزون أن يتقبلوا الأمر كيفما هو. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة لكي ننتقل بكم إلى قارة أوروبا. الرقم الذي صدر سابقا وهو 30,000. أما بالنسبة للرقم الحالي في النشرة الأخيرة هو 50,000. إذن اتضح بأنه الرقم قد تصاعد بوتيرة جيدة بقارة أوروبا باستثناء روسيا وأوزبكستان. أرقامهم كذلك قد تصاعدت في شكل. بالنسبة لروسيا سابقا الرقم الذي صدر لفائزها وهو 29,500. أما بالنسبة للنشرة الحالية الأخيرة فالرقم قد تصاعد إلى 49,500. أما بالنسبة لأوزبكستان فالرقم الذي صدر سابقا في النشرة السابقة وهو 12,500. أما بالنسبة للنشرة الأخيرة الحالية فالرقم قد تصاعد إلى 17,000. إذن نؤكد على العموم قارة أوروبا الأرقام قد تصاعدت عامة. ونؤكد من رقمه أقل من هذه الأرقام التي ذكرت أو صدرت في النشرة الأخيرة أو الرقم هو نفسه فهو معني بالتوصل بالموعد والمقابلة على حسب ظروف الوقت المتبقي من استقبال المواعيد والمقابلات. أما من أرقامهم أكبر من هذه الأرقام التي ذكرنا فنؤكد بأنه ليس هناك من أمل. القانون هو واضح، انتهى الأمر فيما يتعلق بالذين أرقامهم فوق من الأرقام التي صدرت في النشرة الأخيرة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة لكي أنتقل بكم إلى أمريكا الشمالية وجزر الباهاما. هنا الرقم السابق الذي صدر لأمريكا الشمالية وجزر الباهاما هو 20. أما بالنسبة للنشرة الحالية التي تتعلق بأمريكا الشمالية وجزر الباهاما فهنا نؤكد بأن النشرة هي مفاجأة بالطبع وصدرت كورانت. إذن كل من ينتسبون إلى أمريكا الشمالية وجزر الباهاما فأرقامهم كلها معنية بالتوصل بالموعد والمقابلة سواء أرقام صغيرة كبيرة متوسطة. ونؤكد هنا لازم أن نضع في الحسبان بأنه كل شيء بقدر وكل شيء في كتاب. نشرة كورانت ممكن أنها تصدر
دائما يعني في الأشهر الأخيرة لاستقبال الموعد والمقابلات التي تتعلق بالفائزين بالقرعة الأمريكية. وهنا وضحنا لكم في بداية البرنامج بأن قارة إفريقيا قد تغيرت يعني النشرة من رقم إلى كيرنت، وكيرنت ممكن أن الفائزون المعنيون بالفوز سواء أرقامهم صغيرة متوسطة كبيرة ممكن أنهم يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة التي تخصهم. لا ينظرون إلى أرقامهم بل ينظرون إلى أنه ممكن أنه يتوصل في أي وقت برسالة الموعد والمقابلة في الوقت بالطبع المتبقي والمؤكد في استقبال المواعيد والمقابلات، لأنه هنا لا زال أمامنا أسابيع نستبشر فيها خيرا، ونتمنى للذين هم معنيون بنشرة كورانت أن تلبى المطالب لهم ويتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة في أقرب وقت ممكن. ونؤكد على كل من صدرت أرقامهم يعني أو نشرتهم كورانت فما عليهم إلا الدخول إلى الموقع الذي وجدتم فيه نتيجة الفوز سابقا، لأنه هذا الموقع هو الذي ممكن أنكم سوف تجدوا فيه رسالة الموعد والمقابلة التي تخصكم بدون انتظار أنه سوف يصدر رقمكم، لأن هذه النشرة هي النشرة الأخيرة وهي الفاصلة والحاسمة، وهي التي سوف تتبعها يعني مواعيد ومقابلات مسترسلة إلى أن نصل إلى شهر سبتمبر أي شهر 9 المقبل، هذا بالطبع مزامنة مع انتهاء السنة المالية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط كذلك واضحة. للخلاصة هنا نؤكد على أن قارة إفريقيا وقارة أمريكا الشمالية وجزر البهاما بالنسبة للنشرة الحالية التي تخص هذه القارات قد تغيرت من أرقام موضوعة ثابتة إلى نشرة كورانت، وهذا يدل على أنه من ينتسب لهذه القارات ممكن أن يتحصل على الموعد، لأنه كل الأرقام معنية بالتوصل بالموعد والمقابلة. وبالطبع هذا القانون هو ساري المفعول على نشرة كورانت بدون انتظار الفائز لرقمه. ونؤكد بالطبع على قارة إفريقيا وأمريكا الشمالية وجزر البهاما. بالنسبة لقارة إفريقيا سوف نجد يعني بلدان مختلفة تنتسب لقارة إفريقيا، بالطبع هناك ليبيا، السودان وإلى غير ذلك من البلدان، فقط نستثني الجزائر ومصر والمغرب. هذه البلدان بالطبع وضحنا أرقامها، ولازم على فائز هذه البلدان أن ينظروا فقط للأرقام التي صدرت لبلدانهم. أما بالنسبة لآسيا تغيرت وتصاعدت الأرقام، أوروبا كذلك نفس الشيء تغيرت وتصاعدت الأرقام عامة، وبالنسبة للجزائر ومصر كما وضحنا تغيرت وتصاعدت الأرقام، فقط المغرب هو البلد الوحيد الذي أرقام فائزوه ظلت ثابتة ولم تتغير. أما المفاجأة فهي للجزائر، الأرقام هي تصاعدت بوتيرة يعني سريعة، الرقم تصاعد إلى رقم كبير، فهنا ممكن أن يلبى الطلب للإخوة والأخوات من الجزائر إن شاء الله بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. إذن هناك أرقام كبيرة سبقت أنها طرحت أسئلتها علينا في القناة، سبق أنني وضحت لكم أن تستبشروا دائما خيرا في المستقبل القريب، وإن شاء الله ممكن للإخوة والأخوات من الجزائر أن تلبى يعني المطالب لهم للحصول على الفيزا. وكذلك نتمنى للفائزين الإخوة والأخوات من المغرب نفس الشيء، والإخوة من مصر وجميع الإخوة الذين ينتسبون لبلدان إفريقيا على العموم، وكذلك لا ننسى أوروبا وآسيا إلى غير ذلك. ونحث هنا على الذين ينتظرون دورهم للتوصل بالموعد وأرقامهم صدرت سابقا في النشرات البعيدة السابقة أو النشرة الأخيرة، في حالة أنه لم تتوصلوا بالموعد والمقابلة عليكم مراسلة مركز كاساسي بالولايات المتحدة الأمريكية في أقرب وقت ممكن على السريع وعلى الفور، هذا لكي تتوصلوا في أقرب وقت ممكن بالموعد والمقابلة، لأنه كما وضحنا وأكدنا وذكرنا لكم سابقا وأؤكد عليه اليوم بأن الوقت بدأ ينفد،
بدأ يداهمنا، أي بدأنا من الاقتراب من الشهر الذي تنتهي فيه إجراءات الدافع 24، ونؤكد على شهر 9 المقبل، ونتمنى لكم جميعا التوفيق. وسوف نقوم عما قريب بإنزال برنامج نوضح ونسلط فيه الضوء على كل ما هو مهم، يطرح فيه التساؤل عن كيف مرت إجراءات الدافع 24، وكذلك نوضح لكم إحصاءات مهمة عن الفيز التي منحت على مستوى القارات، وكذلك نوضح لكم المقارنة المهمة بين إجراءات الدافع 23 وإجراءات الدافع 24، لكي تعرفوا كل ما هو فاتكم من إجراءات وتجارب مر بها فائزون معنيون بالدافع 24. وأتمنى أن تكونوا في الموعد جميعكم، وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتوى كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة اعلموا بأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.